يا ابن الداود كم من كان قديم جاب الشرب ورود ابنك في العالم، كم من كان موجود في حبك هايم، كم أمثال كم أقوال ونبوات موصوفين. يا بابا مغفور راح حذقيال في المشرق مشمول بالنور المتعال، الأضرع تطول في عقب الأجيال، ستضع من خضعت له ربوات وألوفي. يا تابوت العهد بالذهب المطلي، مدحك مثل الشهد وأصناف العسلي، وبابنك إبليس نهاد من بعد الحيلي، وبك اطمأننا من بعد الخوفي. يا جبل الله الذي صور بيسوع سيدنا، وولدتي وظهر من إبليس عطتنا، من غير زرع بشر حتى خلصنا، وتألم سيدنا عن شعب يوفي. يا حق العنبر رائحة طيب وفاح، سيدنا دبر وحملتي بأفراح، وولدتي وظهر نجمه في الأصباح، ووضع في مزود بخرق ملفوفي. يا خشبا لا يسواس وقبلت البشرى، وحملت القدس وانت هي عذراء، ورجعنا الفردوس بابنك دفعة أخرى، وبك اطمأننا من بعد الخوف. يا زخر الملا وأصحاب الترتيل، نظرك مشتملة بشموس وتاليل، وكواكب جملة فرسك إكليل، من يقدر ينطق أو يسمع ويشوفي. يا رؤيا ونزور تنبأ حبقوك، ابنك نور من نور خالق غير مخلوق، في الإنجيل مشهور بالقول الموثوق، مجدي في أبي ومجد أبي هو فيه. يا زهرة الأطياب تقر الرب لها، يا مدينة وحجاب والرب داخلها، مركبة للابن والنور شاملها، ابنك هو النور وبالأب متحدي. يا سلم مرفوع رأى الأب يعقوب، من فوق موضوع روح الله المرهوب، قال الرب يسوع في العذراء محجوب، متحنن عليم رحيم ورؤوفي. يا شريا في الضاف فيها جمر النار، وانت هي ايضا مصباح الانوار، بك كل الرضا فزنا من الاضرار، وبك اطمأننا من بعد الخوف. يا صهيون انت مسكن حقاني، بكرا وحملتي من غير انساني، حقا ووضعتي كوكب نوراني، صار العالم فيه نور مكشوفي. يا ضياء وبهاء يا جوهر مكنون، داود عنك ينبا في المزمور بفنون، إله إلى آلهة يظهر في صهيون،
وقد كمل ما قل من أجلك بوصوفي. يا طوبى لي سرت أم القدوس، أمدحك بعناية بنظام مخصوص. أظهر لك أشعياء وتنبأ عاموس بحلول روح الله في الحشا والبوفي. يا ضوء الفردوس يا قوة شمشون، رآك ميخاؤوس وتنبأ نحوم. سر صفونيوس وأنظرنا بعلوم. آل الله ينزل كما طرف صوفي. يا عكاز هارون من غير ما فر بأوراق وغصون فيه ولم تزرع. يا هيكل صهيون منك الرب أسرع. نزل سيدنا ليزيل الخوف. يا غصن العلقاء ومتوج بالنور، رأه موسى يتوهج من فوق جبل الطور. فما أحسن وأبهج ذا الأمر المشهور. شاع اسمك في كل العالم بوصوفي. يا فسقية ماء بألواح مرمار، سموك العلماء كنزا من جوهر. سرا منكتما صار منك مجهر بالجسد المختار به الميت عوفي. يا قبة موسى سموك الأحبار، كرمة مغروسة حاملة الأسمار. بكرة وعروسة من نسل الأبرار. خضر بغير فساد للعريس موصوفي. يا كرسي نعال فوق الرب مقيم، رأه دانيال فوق الشاروبيم. ولما شافوا قال لك كل التعظيم. يا عذرا مجدك علي موصوفي. يا لوحا مكتوب وسمات النعمة، أشرق شمس العدل من كيف الظلمة. وفي أحشاك حل روح الله الكلمة. بعد أن كان عنا بوجهه مصروفي. يا مائدة من نور وطعم روحاني، خلصنا بسرور من بطنك إنساني. جو أبطال الشرور وكيد الشيطاني، وأعطانا جسده ودمه الموصوفي. يا نجمة تضوي وقت الصبحية، قدس القديسين زهرة عطرية. وأنت هي مصباح الأرسوس أكسية. وبك اطمأنينا من بعد الخوف. يا هيكل طاهر لحلول اللاهوت، منك صار ظاهر اسمه بالناسوت. وهو قادر قاهر واحد من الثالوث. تسبح له كل الربوات وألوفي. يا وعاء الأسرار من ذهب صافي، والمن المختار في وسطه مخفى. رجع آدم للدار بعد أن كان منفي. حواء هي أغوته وبك قد عوفي. يا لبست الهيبات توهت العقال، كم نص نبوات كم بحول وقوال.
وكم رأوا رؤيات، كم ضربوا أمثال، كم تحير فيك معلم مألوفي. يا ينبوع الشهد أنبع بالقدرة، وقد صرت من بعد ميلادك عذراء، وأنا مع أبو سعد أحولنا عبرة، وفي مريم رتلنا مدائح موصوفين.